السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا بسطيلات بالعجينه بلا ورقه. غادي نحتاجو هنا غير العجينه، وبالنسبه للحشوه غادي نديرو فيها 3 ديال البصلات و250 غرام ديال الكفته، نص كاس ديال الزبيب يكون مقطع نقطو هنايا في الماء. وفي الاخر غادي نقطعو طريفات صغار، وهنايا 4 المعالق ديال اللوز و3 المعالق ديال المعدنوس، نص حامضه تكون مرقده. وبالنسبه للبصلات نقطع طريفات هكا، طريفات كبار باش نقطعوها في هاد الاله هادو. اللي ما عندوش هادي ممكن يقطع غير بالقطاعه، يقطع طريفات صغار يكونوا رقاق بزاف. وغادي نحاول نقطع في ديك البصله تتولي صغيره تولي رقيقه. وبالنسبه هي كما تتشوفوا غادي ناخذ واحد المقله ونديرها فوق البوطه، فوق عافيه مهيله، وغادي ندير فيها ديك البصله اللي قطعت طريفات صغار. وغادي نضيف زيت المائده. هنايا غادي نضيف قياس 4 كاس، ما كاملش، نص كاس ديال زيت المائده باش نشحروا ديك البصله اللي عندنا. وبالنسبه لهاد البصله تنقطعها طريفات صغار بزاف باش دغيا طيب لينا. وغادي نضيفو هنا واحد معلقه كبيره ديال الخرقوم، هنا غير باش يعطينا داك اللون. ما تنديرش انا هنايا ما تنديرش داك ملون اصطناعي، تنكفي بالخرقوم. وغادي ندير فوق عافيه تكون مهيله، تنشحروا البصله تولي تعطينا واحد اللون ذهبي على هذا الشكل هذا. نتوما تتشوفوا البنات اللون ديالها كيتغير وتولي المهم بحال الا طبت شويه. ونضيف ليها ديك 250 غرام ديال الكفته، هنايا 250 حتى 300 على حسب اللي عندكم، وعلى حسب كل واحد على حسب عدد الاشخاص اللي عنده. وغادي نبدا نحاول ندخل ديك البصله مع الكفته. وغادي نضيف هنايا غير الملحه تتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. نسمو ديك الكفته مع البصله. وغنضيف واحد شويه ديال البزار، غادي قياس نص راس المعلقه. اللي ما عنده سميتو يضيف الهريسه، اللي طيفت الهريسه يضيف غير راس معلقه ديال الهريسه. تتجي في هاد الحشوه تتجي حتى هي زوينه في هاد الحشوات. انا غادي نحاول نشحر هاد الكفته هادي ونزيد البوطه تكون عافيه متوسطه شويه، ونبدا نخلط حتى تشحر لينا الكفته مع البصله والعطريه اللي عندي. وهنا غادي نضيف تتشوفوا الكفته بلا طيب تتشحر. وغادي هنا جهدت البوطه وتنبدا نحرك، ما تنغفلش عليها، تنبدا نحرك باش ما تحركش ليا، نصهدو فيها مزيان باش ما تحرقش. ونستمر على هذا الشكل هذا تنحسب الكفته والبصله بلا طابو. وديك الساعه نضيفو المقادير اللي عندنا. نضيفو هنا قطعه الزبيب طريفات صغار، من بعد ما رقدت واحد نص ساعه في الماء تيولي رطب، تنقطعو طريفات صغار. ونضيف داك الحامض مقطع حتى هو طريفات صغار، و3 المعالق ديال المعدنوس مقطعين. وغادي نضيف هنايا غادي نضيف 4 المعالق ديال اللوز مطحون. ملي طحنتو خليت غير شويه، واحد شويه خليته مهرمش. غادي نطحنو في واحد في الاله، ونضيف واحد المعلقه ديال القرفه. هنايا غادي نديرو هاد الحشوه هادي غادي نديروها حلوه. ونضيف واحد 2 معالق ديال العسل الحر، اللي ما عندوش العسل يضيف غير 2 معالق ديال السنيده. المهم هادو غيكونوا حلوين. ونبدا نخلط في هاد العطريه الخليط اللي درت الحشوه مع اللوز والحامض. الحامض يعطينا واحد النسمه زوينه بزاف. ملي تجربوه مع البنات عاد غادي تشوفوا المذاق اللي تنقول لكم في هذه الحشوه هذه.
هذه حشوة بسيطة وسهلة في متناول الجميع. هني تنبسط لكم الامور، ما نعطيكم شي حاجه كتيره او شي حاجه اللي غادي تعكزوا عليها. وبالنسبه لهاد الحشوه غادي نخليوها شويه تشحر غير واحد الدقيقه بما يدخل داك اللوز وسميتو في الكفته. عاد ديك الساعه غادي ناخدو واحد 2 بيضات غادي نخفقوهم. يعني 2 بيضات اللي غادي ناخد وغادي نخفقهم ونضيفهم على الخليط اللي عندي. انتم تشوفوا البنات المقله ما بقى فيها لا ما لا زيت، ولات الحشوه ناشفه. عاد ديك الساعه نضيف 2 بيضات، يعني 2 بيضات، ونبدا نضيف ونحرك دغيا دغيا باش ما توليش بحال الاومليت. تدخل تعطينا غير ديك التعليكه في الحشوه ديالنا. نبدا نحرك مزيان دغيا باش ما تدخل ديرش لينا طيب لينا داك البيض في بلاصه وحده. نتوما تشوفوا باش تعطينا غير ديك التعليكه في الحشوه. ونخلط ونخوي داك البيض كامل، وعاد نطفي الحشوه ونخليوها على جنب باش تبرد، ونمشيو نوجدوا العجينه اللي غادي نعمرو بها هاد الحشوه هادي. نتوما تشوفوا البنات الحشوه شتي كي جات ناشفه وما مبينش بين خوينا داك البيض. شتو تجي معلكه. ونتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الى عجبكم ديروا لايك الفيديو وتبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. ودابا البنات ها هي الحشوه ديالنا وجدات. نتوما تشوفوا مبقاش فيها الماء، وغادي نطرفها على جنب ونبداو في العجينه. بالنسبه للعجينه البنات انا خديت نص كيلو ديال الطحين، وغادي نضيف فيه واحد القبصه ديال الملحه غير باش نسمو العجينه ديالنا. وغادي نضيف 3 المعالق ديال الزيت المائده، يعني 3 المعالق ديال الزيت في نص كيلو ديال الطحين، اقل من نص كيلو بكاس. وغادي نعجن بالماء بارد. هنايا غادي نعجنو غير بالماء بارد. غادي ناخد الماء بارد وغادي نعجن به العجينه ديالي، ونبدا نعجن في العجينه ونتندلكوها ونديرها في واحد البلاستيك غذائي ونطرفها واحد ربع ساعه. عاد ديك الساعه نشكلو منها كويرات ونديرو شكل مسمنات مربعين، وغادي نخليهم يرتاحوا ونشكلوا البسيطلات ديالنا. وتابعوا معايا الفيديو البنات الاخير.
ومن بعد من اللي شكلت من ديك العجينه كويرات خليتها ترتاح، وغادي نشكلو منها مسيمنات. غادي نحاولوا هاد المسيمنات نديرهم نتوما تشوفوا كي تطلق العجينه دغيا تطلق تتولي بحال الحرير، تتولي رطبه بزاف، وتنشكلوها حتى يولي يبان لينا سطح العمل. نتوما تشوفوا الرخامه تتبان رقيقه بزاف. وغادي نرشوها مزيان بالزيت، وغادي نشكلوها مسمنات مربعين باش تعطينا ديك الطريقه ديال فهاد البسيطلات هادو تجي زوينه. هاد العجينه البنات ننصحكم تجربوها، تجي زوينه ورائعه، نتمنى تجربوها. ونستمروا على هاد الشكل هذا حتى نكملوا المسمنات اللي عندنا. وهنا غادي ناخذ واحد، هنايا خديت واحد الطويجنه صغيره غادي نشكلوا فيها دوك البسيطلات. غادي نخبز دوك المسمنات ديالي ونعمرو بالحشوه، ندهن بالزيت ونبدا ندير على هاد الشكل هادو. تنشكل البسيطلات اللي عندنا هنايا. درت هاد البسيطلات كبار شويه، ممكن ديروا نتوما قل، ديروهم صغار. وغادي نقلبوا هادو. ممكن اللي عنده المول ولا سميتو، انا خديت هاد الطوجين هذا دهنتو بالزيت، وانتم تشوفوا الشكل كي تيجيو. ونستمروا على هذا الشكل هذا، ونستمروا نفس الشيء سميتو البسيطلات الاخرين. نستمروا حتى نكملوا الحشوه اللي عندنا ونكملوا البسيطلات اللي عندنا. انا هذا القياس هذا عطاني 9 ديال البسيطلات ولكن كبار شويه. ممكن الا درتهم صغار يعطيوكم اكثر. وغادي نستمروا على هذا الشكل هذا. نتوما تشوفوا تيجيو مقرمشين وتيجيو مرقين من الداخل بحال الا درتو الورقه. هاد العجينه بديل الورقه البنات. نتوما تشوفوا الشكل ديالهم. ونستمروا على هذا الشكل هذا تنخبزوا مسمنه ونديرها وسط داك الطاجين او المول اللي عندكم. انا خديت الطويجنات صغار دهنتهم بالزيت، وغادي نحاول نخوي هاد من الداخل، نخوي داك الهواء اللي تيكون لداخل ونعمرو بالحشوه. نتوما تشوفوا البنات تيوليو على هاد الشكل هذا. نديروا كميه القياس ديالكم، ممكن تعمروا ممكن ديروا قل، عينكم ميزانكم. وهنايا تنشكلوا بسيطلات ديالنا، نجمعوا العجينه، ما تنجمعوهاش ما توليش الوسط مدقسه ولا سميتو. نجمعوا على الشكل هذا، نحاولوا نزينوها ونعطيوها واحد الشكل زوين.
ونقلبوها. نتوما تشوفوا البنات البسيطلات تيجيو زوينين، وديك العجينه تجي بحال بحال الحرير، تجوي رطبه كيما شكلتيها تتبقى. نتوما تشوفوا. نستمروا على هذا الشكل هذا تنكملوا المسمنات اللي عندنا. وهنايا من بعد ما كملت البسيطلات غادي ناخذ، هنايا خديت واحد صفر بيضه، وغادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال الزبده مذوبه، واحد المعلقه ديال الزبده مذوبه، وواحد القرص ديال الزبده تكون الزبده ما تكونش مذوبه. وغادي ندهن بها هاد البسيطلات، ونسخنوا الفران على عافيه مهيله، ونديروا دوك البسيطلات يتحمروا. ومن بعد غادي نقدموهم لكم بالصحه والراحه. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ومع السلامه. نتلاقاو في فيديو جديد بالصحه والراحه. شكرا لكم على المتابعه. البسيطلات ديالنا البنات دونك نحيدهم من الفران باقيين سخونين، وتنزينوهم بالشكل اللي بغينا. شتي اللون ديالهم كي تيجيو مذهبين، تيجيو مقرمشين. المهم هاد البسيطلات تيجيو رائعين البنات. نتوما تشوفوا الشكل ديالهم وتشوفوا اللون ديالهم. ونزينهم، انا هنايا زينت بالقرفه وسكر كلاصي، والاخرين زينتهم بالعسل وشويه الكاوكاو. هنايا كاوكاو مهرمش شويه. وغادي نزينو ثاني تنقول لكم التزيين تيبقى اختياري يا البنات، كل واحد على حسب الذوق ديالو، كل واحد على حسب التزيين اللي غيزين به. انا زينت بجوج اشكال. هنايا زينت الشكل الاول سميتو العسل، ودرت عليه شويه كاوكاو، والشكل الثاني بالقرفه وسكر كلاصي. وتيجيو على هذا الشكل هذا، تتشوفوا المنظر وحتى المذاق تيجي رائع. مع السلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.